أن الأيام تمر فيه مر البرق. بالأمس خرج رمضان وها نحن اليوم في آخر شعبان، اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وتسلمه منا بالقبول والرضوان. أيام تتوالى وسنون تتعاقب وأعوام تركض، وعقارب الزمان لا تعود إلى الوراء، ولبن الزمان لا يرجع إلى ضرعه، وزجاجة العمر أقسمت أن كسرها لا يجبر. وهكذا هي الدنيا، تصبحنا وتمسينا كل يوم وتقول حذار حذار من بطشي ومن فتكي، إنها أحلام نوم أو كظل زائل، إن اللبيب بمثلها لا يخدع. وما هذه الأيام إلا مراحل يحث بها داع إلى الموت قاصد، وأعجب شيء لو تأملت أنها منازل تطوى والمسافر قاعد. هل جلست يوما من الأيام مع أحدهم فتعرفت عليه وتعرف عليك وحدثته وحدثك ثم افترقتما؟ قال ربنا: ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. فوالله إنه درس بليغ يجب أن يتذكره كل عاقل منا، أن الأيام تمضي به سريعا إلى الله، وأن السنين